ما هل ما هي شو ما هي من الاساس بتضلها بتقلي ما بعرف، حاسة في حيط بيني وبينك، هيك انه حيط بيني وبينك وحيط بيني وبينك، عرفتي كيف؟ ايه. وفجأة هون نهار قالت لي بتعرف يمكن انت الحيط، عرفتي؟ قلت لها يعني كيف يعني ما الحيط بيني وبينك عم تقولي؟ قالت لي لا ما هي ذاتها. ما بعرف يعني النسوان يعني sorry بس رهيبين بالمنطق. قلت لها ولك يا بنت الحلال ما عم بتقولي حاسة في بيني وبينك حيط، يعني في ثلاث اشياء، انا وانت والحيط اللي عم تحكي عنه، مزبوط؟ مزبوط. قالت لي مش مهم، مش عم بفهم شيء، مش فارقه معي، بعرف انه انا بحس شيء مثلا تجاهك وانت حيط، منيح هيك؟ شو الفرق اذا نحن والحيط ثلاثة ولا اثنين؟ خلص في حيط وانت الحيط.